بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداه وعمل بسنته ليوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. هذه الآيات الأخيرة من سورة نوح فيها شكاة نوح إلى ربه سبحانه وتعالى بعد أن بذل طاقته وسعه في هذه السنين الطويلة في دعوة قومه، واشتكى إلى الله تبارك وتعالى. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ثم فتح أعينهم على هذه الآيات الكونية لله تبارك وتعالى في هذا الكتاب المفتوح. قال ألم تروا كيف خلق الله 7 سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا. بعد هذا قال جل وعلا: قال نوح رب إنهم عصوني. بعد هذه الدعوة بالكريمة الطيبة بكل الأساليب بكل الوسائل في الليل والنهار، في الجهر بالجهر وبالسر، يأخذ رجل وحده 2 وحدهم وجماعة يخاطبهم جهرا، وبذل في كل ما يستطيع وسنين طويلة يدعوهم إلى الله تبارك وتعالى. قيل أنهم 600 سنة قبل الطوفان، قبل أن يأتيهم الطوفان 600 سنة، 6 قرون، وهو يعيد ويكرر على أسماع قومه هذا الأمر. فعند ذلك بدأ شكوته إلى الله تبارك وتعالى. قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. تركوا الرسول الهادي الداعي إلى الله تبارك وتعالى الآمر بالخير الذي يدعو قومه إلى مغفرة الله تبارك وتعالى ورضوانه وجنته والفوز سعادة الدنيا والآخرة، واتبعوا المجرمين. اتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارة، أهل الجاه وأهل الثروات وأهل الأموال التي زادتهم هذه الثروات والأموال ماله وولده إلا خسارة، لأنها أبطرته وأعمته عن طريق الحق، فيزداد بالمال بدل ما كلما ازداد مالا ازداد شكرا لله تبارك وتعالى وانقيادا له وتوجها إليه، لا، يزداد بالمال غطرسة وكبر وعلو
وهؤلاء تركوا نوح والرسول الهادي إلى الله تبارك وتعالى واتبعوا هؤلاء المجرمين من أهل الثروات والأموال، واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا. وقد احتقروا شأن نوح وقالوا له ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي. فإن التفاف الفقراء والمساكين وهم أتباع الرسل حول نوح كان هذا يعني داعيا ودافعا عند هؤلاء المجرمين أن يتركوا طريق الرسول ويتبعوا طريق يعني هؤلاء الوجهاء والكبراء. قال نوح ومكروا مكرا كبارا. المكر هو التدبير في الخفاء، التدبير بالشر في الخفاء، وهذا مكر خبيث مكرهم. مكروا مكرا كبارا. قيل أنه من مكرهم أن الكبير يعلم الصغير ويحذره من نوح، حتى الناشئة الصغار فإنهم يأخذونهم بمجرد ما تفتح أعينهم يحذرونهم، يقول له الكبير يا بني احذر هذا الرجل، هذا الرجل أتى بشر وهذا وهذا، فيحذرونه من نوح. فيأتي نوح وقد ملئ هذا الصغير يعني بالكراهية والمقت فيكبر ويشب على هذا. والتعليم هذا هو يجرف يعني الناشئة عن طريق الحق كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه، قال الله خلقت عبادي حنفاء فجاءت الشياطين فاجتالتهم عن طريق ربهم وأحلت لهم ما حرمت عليه. فهؤلاء الشياطين شياطين الجن وشياطين الإنس. وقال النبي صلى الله عليه وسلم كل مولود يولد على الفطرة وأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. فالأب تعليم الأبوين هو يعني يصرف يعني الناشئ عن طريق الله تبارك وتعالى، وإلا فلو خلي الإنسان يعني وفطرته فإنه يختار الحق، فطرة الله التي فطر الله الناس عليها لا تبديل لخلق الله. لكن هؤلاء يأتوا ويبدلوا يعني هذه الفطرة بأن يصرفوا يعني أبنائهم عن الحق بتحذيرهم من نوح رسول الله صلى الله عليه وسلم. ومكروا مكرا كبارا، مكر كبير عظيم. فهذا من مكرهم تعليم الناشئة وتحذيرهم. كذلك من مكرهم أنهم تآمروا بنوح وقفلوا الطريق عليه وقالوا له لئن لم تنتهي يا نوح لتكونن من المرجومين. يعني سدوا وأوصدوا باب دعوته وبتهديده بأنه سيكون مرجوما، ويختاروا يعني هذا الأسلوب من أساليب القتل وهو أشنعها يعني حتى أو من أشنعها حتى يصرفوه عن دعوته. ومكروا مكرا كبارا وقالوا، وهذا من مكرهم، لا تذرن آلهتكم، لا تتركن، بتأكيدهم لهذا يوصي بعضهم بعضا آلهتكم معبوداتكم. الإله هو المعبود، كل ما عبد فهو إله، وكل ما عبد من دون الله فهو باطل، وإن سمي إله فتسمية باطلة، يسمى إله وليس بإله، إن هي إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان. فالشجر والحجر إذا عبد الشجرة تصبح إله، وهذا يصبح إله في اللسان وفي لسان الكفار، لكنه في الحقيقة والواقع تبقى الشجرة شجرة، ويبقى الحجر حجر، والصنم صنم، وتبقى الشمس هي الشمس ليست إلها، يسميها الناس إلها ليست إلها. ويبقى الإنسان الذي عبد من دون الله هو إنسان لا يملك لنفسه نفع ولا ضر. وأن تسميته بالإله، فتسمية عيسى إله اسم يطلق عليه وأنه إله أو رب، لكنه في الحقيقة يبقى عبد من عباد الله تبارك وتعالى، ولا يمكن أن يكون إله. وهكذا كل من يعبد هو إله في ألسنتهم، في لسان الكفار يسمونه إله، لكنه في الحقيقة والواقع ليس إله. إنما الله إله واحد، وقال الله لا تتخذوا إلهين إنما هو إله واحد. إنما هو الشأن والحال، لا يمكن أن يكون في الوجود إلا إله واحد، وذلك أن خالق هذا الوجود كله
يعني كل ما سوى الله قد خلقه الله تبارك وتعالى، فالله رب العالمين، كل العوالم خلقها الله، فبالتالي هو ربها وهو إلهها ولا شريك له في ذلك. لا شريك لله سبحانه وتعالى في أن خلق شيء، في أنه يرزق، أنه يحيي، أنه يميت، ما هذه كلها يعني فعل الله تبارك وتعالى وتدبيره. فإذا هو وحده الذي يستحق أن يكون إله، فهو الله، هو الإله وحده سبحانه وتعالى. وأما ما سوى الله باطل وزور، كذب أن يقال إن هذا الله. فهؤلاء يسموا هذه الأصنام معبوداتهم آلهة. قالوا ولا تذرن آلهتكم، هذه معبوداتكم وهذه مقدساتكم إياكم أن تتركوها. ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسر. وخصوا بعد العموم، بعد عموم الآلهة ما ترك ولا إله، وبالذات هؤلاء الخمسة، هذه الآلهة الخمسة إياكم أن تتركوها، ود وسواع ويغوث ويعوق ونسر. وحقيقة هذه يعني الأسماء الخمسة إنما كانت لرجال صالحين بين آدم ونوح عليه السلام، فإنهم كانوا رجال صالحين من أهل الدين ومن أهل التوحيد ومن أهل عبادة الله تبارك وتعالى. ولكن لما ماتوا جزع الناس عليهم، إن مات الصالحين، مات الصالحون منهم، فالشيطان يعني أوحى لهم بأن انصبوا لهم يعني تماثيل تذكرونهم، وانصبوا هذه التماثيل في أماكنهم، فإذا رأيتم يعني صورهم هذه ذكرتكم بعبادتهم يعني صلاحهم، فيكون هذا يعني تذكير ونموذج لهم. فنصبوا، وضعت هذه التماثيل في أماكن يعني أصحابها. ثم لما تقادم العهد جاء جيل بعد جيل، قال الشيطان بعد ذلك إن من كان قبلكم كانوا يتوسلون بهؤلاء إلى الله وينزل بهم المطر، فدعوهم من أجل المطر، دعوهم من أجل الخير، دعوهم من أجل رفع الضر، فأشركوا، جعلوهم شركاء لله تبارك وتعالى في العبادة. فقوم نوح الذين ورثوا هذا الموروث من الشرك، ومن أجل ذلك أرسل الله تبارك وتعالى نوح لينهاهم عن ذلك، قالوا لا نترك آلهتنا من أجل يعني نوح، ولا نترك بالذات يعني هؤلاء الخمسة. وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا. وقال نوح وقد أضلوا كثيرا. أضلوا يعني الكفار، هؤلاء الدعاة إلى الشر، أضلوا كثيرا من الناس، بل يعني الجيل إثر الجيل يضلونهم. أو وقد أضلوا كثير الأصنام، وهذا من باب أنها أضلت مو بالطريق المباشر ولكن بطريق يعني غير مباشر، أنها لما نصبت وعبدت من دون الله تبارك وتعالى فإن الناس ضلوا بهذا، وينسب الضلال إليهم أنهم كانوا سبب، يعني نصبهم على هذا هم سبب الضلال، لكن ليس بذواتهم عندما كانوا أحياء، فإنهم عبدوا يعني عن غير إرادتهم، وصنعت لهم التماثيل عن غير إرادتهم بعد ما ماتوا، فهم بريئون من يعني دعوة الناس إلى يعني عبادتهم، ولكن الناس ضلوا بهذا. لكن هذه الأصنام التي اتخذت لهؤلاء الصالحين أضلت يعني الناس، كما قال الله تبارك وتعالى في دعاء إبراهيم، وأنه في دعاء قال واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. فهذه الأصنام أضلت كثيرا من الناس بنصبها وبالعناية بها وإقامتها والدعاية إليها، جعلت الناس تضل. فوقد أضلوا ممكن يكون يعني عود الضمير على يعني هذه الأصنام، أو يكون وقد أضلوا يعني الكفار أضلوا كثيرا بدعوتهم، يعني كل جيل يأتي إلى يعني الشرك بالله تبارك وتعالى. ثم قال نوح ولا تزد الظالمين إلا ضلالا، يعني اللهم لا تزد الظالمين إلا ضلالا. وسماهم بالظالمين لأن الظلم في لغة العرب هو وضع الأمر في غير محله، والذي يضع العبادة
وهي أشرف الأعمال، أشرف أعمال الإنسان العبادة، يضعها في غير موضعها أكبر ظالم. إن الشرك لظلم عظيم، لأن العبادة أشرف عمل للإنسان. العبادة ثمرة قلب، لأن العابد يقوم يحب من يعبده، يرجو منه النفع، يخافه، يهابه، يعظمه، يطلب منه دفع الضر عنه. فهذه أعمال القلب التي هي أشرف الأعمال. كذلك أعمال الجوارح، فإنه يركع له، يسجد له، يطوف به، يتمسح به، يتبرك به، يعظمه. فأشرف أعمال الإنسان وأعلاها يضعها هنا. فإذا وضعها عند الصنم يبقى وضعها في غير محلها. هذه الأعمال لا يستحقها إلا الله تبارك وتعالى، الله هو الذي يستحقها. أما الصنم وأما غير الله تبارك وتعالى فإنه لا يستحق هذا، لا يستحق شيء. لا إله مع الله سبحانه وتعالى. كيف تضع هذه ثمرة قلبك ومحبتك؟ كما قال جل وعلا: من الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. يحب هذه الأنداد التي اتخذوها من عند أنفسهم كحب الله، يعني كما يحب الله، حب عبادة. قال جل وعلا: والذين آمنوا أشد حبا لله ولو يرى الذين ظلموا إذ يرون العذاب أن القوة لله جميعا وأن الله شديد العذاب إذ تبرأ الذين اتبعوا من الذين اتبعوا ورأوا العذاب وتقطعت بهم الأسباب. وقال الذين اتبعوا لو أن لنا كرة فنتبرأ منهم كما تبرأوا منا كذلك يريهم الله أعمالهم حسرات عليهم وما هم بخارجين من النار. فهؤلاء أعطوا ثمرة قلوبهم من محبة هذه الأصنام، يحبونها، يقدسونها، يعكفون عندها، يبذلون لها، يذبحون لها، ينذرون لها. أعطوها العبادة التي هي أشرف أعمال الإنسان. أعمال الإنسان بعد ذلك يعني غير العبادة، يعني في زراعة، في صناعة، في تجارة، في سفر، في غير ذلك، هذا عمل دنيوي لكنه ليس أشرف ولا أعلى من عمل العبادة. وعمل العبادة التي أشرف أعمال الإنسان وهي حق الله تبارك وتعالى الذي من عليك بالوجود ومن عليك بالحياة وبالرزق، هو ربك، هو مالكك سبحانه وتعالى. فهو الذي يستحق أن تحبه كل الحب، أن تخافه لأنه يعاقب، أن ترجوه لأن النفع كله بيده سبحانه وتعالى، أن تتبع أمره لأنه هو الذي له الحق في أن يأمر، حق له فديته. ألا له الحكم وإليه ترجعون، إن الحكم إلا لله، أمر أن لا تعبدوا إلا إياه، ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. اتبعوا ما أنزل إليكم من ربكم ولا تتبعوا من دونه أولياء قليلا ما تذكرون. فالأمر له كما أن الخلق له، فالأمر له، الأمر لله وحده سبحانه وتعالى، فهو الذي يطاع. فهذه العبادة هي حق لله تبارك وتعالى. وضع هذه العبادة في غير موضعها ظلم، أكبر ظلم. كيف تضع هذه العبادة التي هي أشرف الأعمال والتي هي حق الله تبارك وتعالى أن تضع عند غيره؟ فقال نوح: وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا تبارا. ما قال ولا تزد الضالين، بل قال الظالمين، لأنهم هم هؤلاء بوضعهم العبادة في غير محلها أصبحوا ظالمين، بل هو الظلم الأكبر. إن الشرك لظلم عظيم. إلا ضلالا، وذلك أنهم يعني اختاروا هذا الطريق، بين لهم الحق، رسولهم قد أفرغ كل جهده ووسعه في إبانة الحق لهم وفي بيان الطريق لهم، ولكنهم أصروا على هذا، أصروا واستكبروا استكبارا وأبوا أن يسمعوا كلام الحق. فإن نوح يقول: وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. فهؤلاء دعا عليهم نوح بأن لا يزيدهم الله تبارك وتعالى إلا ضلالا. وهذه سنة الله تبارك وتعالى يعني في خلقه، فإن الذي يضل الله تبارك وتعالى يزيده من الضلال. قل من كان في الضلالة فليمدد له الرحمن مدا. فالذي في الضلالة فليمده الله تبارك وتعالى من هذا. فلما زاغوا أزاغ الله قلوبهم. وقال تبارك وتعالى:
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه ترجعون. وقال واتقوا فتنة بعدها واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. وهذا في تحذير المؤمنين من أن يخالفوا أمر الله تبارك وتعالى، يعني فيعاقبهم الله تبارك وتعالى على هذا النحو. وقال جل وعلا ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. فهذه عقوبة لهم، هذا الكفار، وهذا في الكفار ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون. فنوح دعا ربه سبحانه وتعالى، وهو دعاء بما هو من سنة الرب تبارك وتعالى أن يزيد الظالمين ضلالا على ضلالهم. قال ولا تزد الظالمين إلا ضلالا. قال جل وعلا مما خطيئاتهم أغرقوا. إذن استجيبت الدعوة. قد أخبر الله تبارك وتعالى بأن نوح لما دعا، يعني بدعوته استجاب الله تبارك وتعالى دعاء، وأخبره الله تبارك وتعالى بأنه يعني دعوته قد استجيبت، وأمره سبحانه وتعالى بالطريق الذي يخلصه الله تبارك وتعالى من هؤلاء الظالمين هو والذين آمنوا معه. قال جل وعلا بعد ذلك مما خطيئاتهم، يعني من أجل خطيئاتهم، الخطيئات الكثيرة، الخطأ العظيم الذي ارتكبوه وهو كفرهم، عنادهم، شركهم بالله تبارك وتعالى، معاندتهم لرسوله، عدم قدرتهم على سماع الحق، اتباعهم المجرمين الذين يفسدون في الأرض والذين لم يزده ماله ولده إلا خسارة. قال جل وعلا مما خطيئاتهم أي الكثيرة أغرقوا، بالبناء لما لم يسمى فاعله، أغرقهم الله تبارك وتعالى بطوفان عظيم غطى الأرض كلها. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون واصنع الفلك بأعيننا ووحينا ولا تخاطبني في الذين ظلموا إنهم مغرقون. وقال جل وعلا ويصنع الفلك وكلما مر عليه ملأ من قومه سخروا منه قال إن تسخروا منا فإنا نسخر منكم كما تسخرون فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب مقيم حتى إذا جاء أمرنا وفارت النور، وهي العلامة التي جعلها الله، قل نحمل فيها من كل زوجين اثنين وأهلك إلا من سبق عليه القول وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. قال جل وعلا مما خطيئاتهم أغرقوا، هذا عذاب الدنيا، فأدخلوا نارا، هذا عذاب الآخرة. وكأن هذا في إثر هذا، وعقب الله تبارك وتعالى على عذاب الآخرة بمباشرة لعذاب الدنيا بالفاء التي تقتضي الترتيب والتعقيب مباشرة، فإنه بعد الغرق أدخلوا النار. فمن بحار الماء إلى بحار النار عياذا بالله، أغرقوا فأدخلوا نارا. قال جل وعلا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصار، لم يجدوا هناك من ينصرهم من دون الله تبارك وتعالى، ومن يستطيع أن ينصرهم يعني ويخلصهم من عقوبة الله تبارك وتعالى، فالله أغرقهم ولا يستطيع أحد أن يوقف هذا، وأدخلهم النار ولا يستطيع أحد أن يمنع يعني هذا عنهم. مما خطيئاتهم أغرقوا فأدخلوا نارا فلم يجدوا لهم من دون الله أنصارا. وقال نوح ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا. هذه كان أيضا من دعاء نوح أن يهلك الله تبارك وتعالى ويستأصل جميع الكفرة فلا يبقي كافرا على وجه الأرض. ربي يعني يا ربي لا تذر، تترك على الأرض كلها من الكافرين ديارا. ديارا صاحب دار، والذي يبني دار ويسكن فيها الإنسان، يعني إنسانا يسكن دارا، لا تجعل هناك من يبقى على هذا. فدعا بهذا الدعاء يعني المستأصل لكل الكفرة، وذلك بعد أن أيس منهم، وأيس أنه يأتي جيل وراء جيل ويأتي في الكفر، فالكبير يعلم الصغير الكفر ويشب الصغير على ما عليه الكبير، فلم وجد أن الطريق يعني مغلق
وأنه لا أمل في هداية هؤلاء ما دام أن هؤلاء المجرمين يعني هم مستمرون بتعليم غيرهم وإخراجهم عن دين الله تبارك وتعالى على هذا النحو. فدعا بأن يستأصلهم الله تبارك وتعالى جميعا ويطهر الأرض منهم. وقال نوح ربي يا ربي لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. إنك إن تذرهم إذا تركتهم يعني أحياء في الأرض ويأتي جيل إثر جيل منهم يضلوا عبادك، يضل الباقي. فكل ما يأتي جيل لا بد أن يضل بفعل هؤلاء المجرمين، يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا، يعني أن أولادهم كذلك كل فاجر كفار. ولا شك أنه لا يولد يعني أولادهم كفارا من بطون أمهاتهم، ولكن بتعليمهم كما قال النبي صلوات الله وسلامه عليه كل مولود يولد على الفطرة كما تنتج البهيمة جمعاء هل تجدون فيها من جدعاء. البهيمة تنتج من بطن أمها جمعاء، يعني كلها بكل يعني أطرافها سليمة. ثم يأتي بعد ذلك فعل الإنسان اللي هو أنه يقطع الأذن، يجدع الأنف، يعمل فيها علامة، يعمل فيها وسم، هذا فعل الإنسان بعد ذلك في هذا. أما كذلك شبه النبي صلى الله عليه وسلم ولادة الإنسان أنه يولد على الفطرة الكاملة وتوحيد الله تبارك وتعالى، ما في أي انحراف، يعني ليس داخل هذا الإنسان أي انحراف من الكفر والشرك هو في مكوناته، لا، وإنما هو صفحة بيضاء نقية قائمة على الدين وعلى أن يفطر على توحيد الله تبارك وتعالى. ولكن يأتي الانحراف بالتعليم بما يضعه يعني الوالدان والمعلمون في أذهان يعني أطفالهم هو الذي يصرفهم بعد ذلك عن طريق الحق. إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. ثم قال نوح رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. ربي يا ربي، دعا الله تبارك وتعالى اغفر لي، طلب من الله تبارك وتعالى مغفرة ذنبه، وهذا يعني من أعظم الدعاء، وكل أحد محتاج أن يغفر الله تبارك وتعالى ذنبه. وخطأ الكبير وإن كان صغيرا فهو كبير، يعني كلما يعني عظم قدر الإنسان وعظمت منزلته كلما أصبح ذنبه الصغير كبيرا. فالرسل لا شك أن الله تبارك وتعالى يعني يعاتبهم، ولو جاء منهم شيء خلاف الأولى يصبح يعني أمر كبير عند الله تبارك وتعالى، كما قال تبارك وتعالى يا نساء النبي من يأتي منكن بفاحشة مبينة يضاعف لها العذاب ضعفين وكان ذلك على الله يسيرا، قيل لمنزلتهن. وقال الله تبارك وتعالى نوح لما قال بس فقط رب إن ابني من أهلي قال يا نوح إنه ليس من أهلك إنه عمل غير صالح فلا تسألني ما ليس لك به علم إني أعظك أن تكون من الجاهلين. قال رب إني أعوذ بك أن أسألك ما ليس لي به علم وإلا تغفر لي وترحمني أكن من الخاسرين. دعا الله تبارك وتعالى بأن يغفر له ذنبه، وهذا في ختام رسالته. ولوالدي، دعا لوالديه ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. وقوله لمن دخل بيتي مؤمنا يبدو أن هذا يعني بيته كان القبلة وكان المسجد وكان هو يعني الذي يحوي أهل الإيمان. ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. فمع دعائه له ولوالديه وللمؤمنين بالرحمة والمغفرة كذلك دعا للظالمين وهم هؤلاء المشركين إلا تبارا، إلا هلاك. فالتبار هو الهلاك ومنه التبر لأنه يكون مسحوق، ذهب مسحوق، والتتبير الهلاك. قال ولا تزد الظالمين إلا تبارا إلا هلاكا. وقد أهلك الله تبارك وتعالى قومه، ولكن يعني قومه الكفر، لكن بعد أن استنفذ نوح كل
يعني جهده في الدعوة إلى الله تبارك وتعالى. وهذه السورة مثال، يعني إذا أعطي للنبي محمد صلوات الله والسلام عليه فليرى هذا نوح نبي من أولي العزم من الرسل، انظر يعني كيف كانت رسالته وكيف كان تحمله وكيف جوبه يعني عليه السلام. استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.